السلام عليكم. هنسبك مع بعض طماطم ديتي 10 كيلو طماطم. دولت 10 كيلو طماطم هنسبكهم مع بعض. الطماطم رخيصة الأيام دي، استغلوا الفرصة وهاتوا مسبك مع إن الطماطم هتغلي الطماطم بعد كده إن شاء الله، وتبقى مسبكة عندنا ومتوفرة موجودة. أما يكون الطماطم بتغلى ويكون متوفرة في التلاجة، الواحد بيطلع وبقاه وبيطبخ ما بيشتلش هم اللي موجودة في البيت. هنسبكها. وديت جبنة، ديت هعمل دي جبنة، حاطة لها معلقة ملفحة معلقتين ملح. دي الجبنة، وهي بعملها احطها بقى عشان تبقى جبنة بقى. دي جبنة. دولت رطلين لبن ب60 جنيه، رطل ب30 جنيه. دي جبنة. قلت لما اعملها في الفيديو يبقى مع بعض مع تسبيكة الطماطم. خلاص كده الجبنة هي دي بقى، هقلبها كمان بقى قلبه وكده خلاص، ونقطعها الملح والمنفحة ورطلان. دولت رطلان لبن، الرطل ولا اتنين ب60 جنيه والله. دي ب60 جنيه الحتة دي. بس نضيفة عمايلها في البيت، نضيفة يعني عمال ايدينا وحياة عينين. اه دي قلبتها هاتي القلبة التانية ونقطعها بقى وخلاص. هنقلبها بقى كمان ونقوم مقطعينها بقى وخلاص، ونحطها في التلاجة بقى. تمام كده، يبقى خلصت بقى الجبنة كده. معلقة منفحة ومعلقتين سكر، معلقتين ملح مش سكر، معلقتين ملح، معلقتين كبار. وندوب ونحطهم على نار ما انا عملتها كذا مرة على القناة يعني. دي هي اتقطعت وخلصت بعد ما ما خلصت الجبنة هي بقى. ودي الطماطم هي هنعملها الهند دي، وبعدين نحطها على البوتاجاز تتسبك بقى شوية كمان، ونحط لها بقى معلقتين سكر وقيمة 3 معالق زيت كده أو 4، يعني نص كوباية زيت، نص كوباية زيت. وبعدين نسيبها تبرد بقى إن شاء الله، ونقوم حاطينها في الأكياس، وحطيناها في الكيس بقى وحطيناها في التلاجة في الفريزر لما كله طبخة في كيس. اما نعوز بقى نطبخ منها، بس اما الطماطم تغلى، ما حاجة نطبخ منها الوقت لما الطماطم تغلى، هتبقى موجودة ديت في البيت. لما الطماطم تغلى ان شاء الله نبقى نطلع ناخد منها. لكن هي عينها دي السكر اهو، وهنحط الزيت بقى. دولت معلقتين سكر، هنحط الزيت نص كوباية زيت. دي مسبكة تسبيكة، ما فيش بعد كده، ما كلها مسبكة والسكر والزيت اهوت بقى، ونقلب السكر والزيت اهوتي، ونحطها في الاكياس بقى عشان ما فيش برطمانات ولا حاجة نعلقها فيها. ما فيش علب يعني نحطها فيها هنحطها في اكياس. لان انا حتى شوية كان عندي شوية علب، حطيت مليتهم من العلب ودولت كده. مسبكة جميلة ازاي ما شاء الله جميل. ونحطها في الاكياس، ثم طلعوا 8 بتاع 10 تكيات، 10 أكياس، كل طبخة في كيس. اما نعوز بقى نطلع كيس بكيس، يبقى للطبخة كل كيس بطبخة. لسه هعمل اجيب كمان وهعمل ان شاء الله برضه، يبقى متوفر عندي، عشان هي الطماطم رخيصة الوقت تبقى موجودة في البيت مسبكة وجاهزة للطبيخ. اشوفكم في فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامة، الى اللقاء، باي باي.